Allez, séquence 1, première prise. خدمت، انا خدمت déjà الخدمة الاخرى هذه برك اللي نشفى عليها، خدمت ماركه. خليك خدمت مالكا. اه، خدمت ماركه. ايوه. اي والله. اه والله. ها والله. voilà هذه. ها والله. يقولوا لهاش هكاك. المهم. كيفاش المهم؟ هي normalement تصحح لي. واه. ما صحتليش، المهم. كانوا يلبسوا costume jean، شا كانوا يلبسوا؟ انا كنت نديهم contre-pied، انا كنت نخدم مصالح الداخل. شا؟ تاع البو. électrique هو تاع البو. هيا vas-y، تاع البو. Silence. ايوه. L'équipe silence. رواد ها. À l'action. فهمتي؟ شغل بغي كنتي تصلحي من هيه normal، من يقول اكسيون خرجي وراكي تتبعي. راكي تتبعي، c'est bon. اي بدي منها، بدي. Ça tourne toujours. دوري دوري دوري، هاك كي تصلح ماما، كي تصلح بصح هاك هاك، هذه هنا وهذه هنا باش تباني كي الكبار. voilà هي راكي تجي. هي. انا واعر في ال management، واعر في ال management، حاجة كبيرة. عاود. Le matin. خليني نفطر. حكم كبار ما تحشموش. السلام عليكم ورحمة تصوري. الله يسلمك. وين نقعدوا هذا؟ لا ماشي، هيا نروحوا وينك بيت روح بعد هنا. هيا. جيبي لنا غير تاع السمار، الباقي علينا. قبل ما نبداو ماذا بيك تنحي لنا الفلتر تاع السناب. ودير لها كل ما نبداو ماذا بيك زعما كيف يقدروا. هيا هيا هيا. Allez, silence. Épisode mariage في عصر كورونا، séquence 3, deuxième prise. يتيمة. يتيمة. صح، تسمى امها مش حابة يعني تعاود حياتها من جديد.